السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة أيمن الشويت على يوتيوب. معانا ومعاكم النهاردة معرض الطبال رقم 4 في قناة الزمالك إيهاب الفولي. الصراحة الراجل ده بيخليني أطق من الغيظ وبيخليني أضحك جدا من كتر ما أنا متضايق. الراجل ده امبارح طلع وقال لك ايه بقى؟ بيتهم الاعلاميين في قناه الاهلي ان هم بيطبلوا للكابتن محمود الخطيب، دي اول نقطه. وتاني نقطه بينكر ان هو كان ليه اي صله بالنادي الاهلي. عايزين بقى نرد بس على الطبال المعرض الكبير لسياده المستشار مرتضى منصور ده في النقطتين دول. اول نقطه فيهم هنمشي ورا كلامك ونعتبر ان احنا بنطبل للكابتن محمود الخطيب. طيب اوكي، الكابتن محمود الخطيب عامل انجازات واخد بطولات بعدد شعر راسك، سواء ان كان لاعب كرة قدم، وسواء لما كان نائب رئيس الاهلي، وسواء حاليا وهو رئيس النادي الاهلي. فيا سيدي لو التطبيل هيبقى للناس اللي زي دي فانا موافق ان احنا نطبل لكل الناس الناجحة زي الكابتن محمود الخطيب. دي اول نقطة. تاني نقطة، يا حبيب قلبي، شرف لينا انك تنكر اي ارتباط ليك كان بالنادي الاهلي. شرف لينا انك تنكر ان انت كنت شغال في قناة الاهلي وبتقبض منها. شرف لينا انك تنكر انك ما كنتش بتشجع الاهلي. شرف لينا ان انت بتنكر انك ما كنتش بتسافر مع النادي الاهلي، مع ان ده كله اصلا كده واي هري وخلاص، ولازم تحط النادي الاهلي في جمله مفيده. ولكن الحمد لله انك تنكر الحاجات دي شرف لينا كاهلاويه، لان ما نحبش ان واحد مرتشي طبال معرض زيك يكون في يوم من الايام كان بينتمي للنادي الاهلي. في نهايه الفيديو ما تنساش يا اهلاوي تعمل لايك للفيديو واشتراك في القناه. السلام عليكم.